باختصار اتفاقية سايكس-بيكو تم توقيعها بين بريطانيا وفرنسا وروسيا وإيطاليا في فرنسا خلال الحرب العالمية الأولى في 16 مايو سنة 1916، وهي هي نفس الدول اللي شاركت في الحرب العالمية الأولى. تمت هاي الاتفاقية بسرية كاملة وما تم الإعلان عنها رسميا إلا بعد نهاية الحرب، واللي كشف عنها هن الروس سنة 1917 بعد سنة من الاتفاقية، ولكن هي أثرت بشكل كبير جدا في تقسيم شرق الأوسط بعد نهاية الحرب. باختصار، في بداية القرن العشرين كانت القوة العظمى تطمح في السيطرة على الدول العربية، وللوصول لهذا الهدف كلفت بريطانيا وفرنسا اثنين من أذكى العقول عندهم لعمل خطة محكمة هدفها السيطرة. هدول الاثنين هن الفرنسي فرانسوا جورج بيكو والبريطاني مارك سايكس، وتسمت هاي الاتفاقية على اسمهم هن الاثنين. الخطة كانت كالتالي: في البداية رسم خط من إسرائيل اليوم إلى كركوك العراق. طبعا أدت الاتفاقية إلى تحديد الحدود السياسية في الشرق الأوسط وتقسيم المناطق بشكل استعماري دون مراعاة العرقيات والتاريخ والأعراف القومية للمنطقة، مما أثار كثير من الصراعات والنزاعات فيما بعد، وذلك استنادا إلى مصالح الدول الأوروبية اللي وقعت على هاي الاتفاقية. تم منح فرنسا السيطرة على سوريا ولبنان وبعض المناطق في جنوب تركيا وجنوب شرق تركيا كمان، في حين حصلت بريطانيا على العراق وفلسطين والأردن وبعض المناطق في تركيا وإيران، وحصلت كمان روسيا على بعض المناطق في تركيا وإيران بالإضافة إلى أرمينيا وجورجيا. ولكن في شخصية ثالثة كتير مهمة قبل ما ننسى: آرثر بلفور البريطاني اللي وعد اليهود في دولة في فلسطين. طيب وين العرب من القصة؟ من الواضح كانوا مشغولين وبيكتفوا بالمشاهدة وبس، أو بيلوموا الغرب ليش هيك عمال بيعمل، لأنه ما عندهم دور في الاستفادة من ثرواتهم بشكل مناسب. أما ذكاء هدول المخططين اختلف وتنوع ما بين احتلال وانتداب ونفوذ. طبعا بهي العملية صار عندنا عدة أقسام، يعني عدة دول، ولكل قسم من هدول الأقسام تم تعيين حكومة مستقلة مناسبة بتخدم مصالحهم. بشكل عام اتفاقية سايكس-بيكو أثارت كثير من الانتقادات والتنديدات، لأنه استخدمت الدول الأوروبية القوة الاستعمارية لتقسيم المنطقة وتحقيق مصالحها الاستراتيجية فقط دون رأي أخذ الشعوب العربية وحقها في أراضيها. كما أن الاتفاقية تسببت في زعزعة الاستقرار في الشرق الأوسط بالكامل، وحتى زيادة التوتر بين الدول العربية المعنية. المهم كان في احتجاجات من الشعوب العربية اللي طالبت بالاستقلال والتحرر من الاستعمار الأوروبي. في النهاية اتفاقية سايكس-بيكو هدفها الأساسي تفتيت أو تقليص القوى في الشرق الأوسط، لأنه التقليص هذا بيسهل السيطرة عليها. هاي الاتفاقية بتعتبر من أهم الأحداث في الشرق الأوسط أو في تاريخ الشرق الأوسط كله، ولا يزال تأثير هاي الاتفاقية ملحوظ في الشرق الأوسط حتى يومنا هذا. أثرت على التوازنات السياسية والاجتماعية والثقافية في المنطقة، ولا تنسى الاتفاقية ماشية لحد اللحظة وبيحاولوا أصحابها الاستفادة منها قدر المستطاع. في النهاية بتمنى أكون قدمت لك الإفادة ومعلومات كافية، وإذا عجبتك الحلقة وشايف إنه بنستحق الدعم لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس وتحط لنا لايك. كان معكم عامر داوود، وهذا باختصار.